السلام عليكم، اهلا وسهلا. مرحبا بكم في قناه مدام فرحات. اليوم ان شاء الله بغيت غير نشارك معكم واحد الوصفه بدت لي البربه، وقلت علاش ما نجربش واحد كترطيب، كواحد المرهم. سيرتو بغينا نستعملوا الارجل، نديروه كنوع من الترطيب، و ميم طون داك الترطيب ندخلو فيه شويه ديال كما تنقولها التزنيقه ولا دونك غادي نمشيو ان شاء الله نشوفوا واحد شويه البربه كاينه عندي، وهانتوما معايا نشوفوا شنو غادي نديروا بهاد هاد البربه كنوع من الترطيب ديال الجسم ديالنا، وهانتوما معايا. هانتوما كما شفتوا، خديت البربه، غسلتها مزيان، حكيتها بالحكاكه بهذا الشكل هذا. دونك في المرحله الاولى ان شاء الله غادي، كما قلت لكم انتما، حكيتها وسرحتها شويه، وغادي نطلع كيف تنقولوا حنا نطلعوا على السطح، نطلعوا تشمش. وغادي نخليها، ما عرفتش المده اللي غادي تاخذ باش تيبس. المهم انا غادي نطلع على السطح، وهانتوما معايا حتى تنشوفوا اشنو غادي نديروا بهاد هاد المعجزه الربانيه، وهاد البربره في حقها فوائد ديالها لا تعد ولا تحصى. انا بعدا شخصيا كتعجبني، كان حماق. شلاضه الا ما فيهاش البربه كتجيني شويه ناقصه. دائما مفضله عندي وعجيبه ليا الزاليه في العصير، عزاليه. المهم انا كنحماق على، مع ان كثير ديال الناس ما تيبغيوش البربه، من بينهم ولادي، حتى شي واحد فيهم انا عندي ما تياكلها. ولكن انا عزيزه عليا، هذا هو المهم. دونك يا الجوهرات ديالي، من بعد ما غبرت حتى يبست لينا البربه، وبغيت غير نقول لكم من هذا المنطلق. هانتوما كما كتشوفوا هي يبسات لينا، مي بغيت غير نقول لكم بان البربه اكتشفت بان بحقا ما كتنشفش بسرعه، يعني احتاجت لي واحد المده كثيره باش تنشف. يعني خصكم تخليوها، تعطيوها شويه الخاطر، كتبغي شويه الخاطر، وخليتها في الشمس. ومع هاد الايام اكيد كتستعملوا الفران بزاف، فاي وصفه درتيها في الفران، فمعليش فاش تطفي الفران ديالك حاولي تهبطي ديك البربه، باش الا بغيتي زعما كنتي زربانه بها، لان فعلا كتحتاج الوقت. اي وقيته استعملتي الفران طفيه وديري فيها ديك البربه باش تنشف لك بسرعه. هانتوما كنتمنى تكون تتبان لكم. هانتوما هاي دابا بعد ما يبسات. دونك ان شاء الله غادي نطحنها في شي طحانه، اي طحانه كطحنوا بها المواد. غادي نطحنها ان شاء الله باش ما نبرصكمش معايا ونصد عليكم راسكم وانتم راكم صايمين. دونك انا غادي نطحنها ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله. هانتوما يا الجوهرات. من بعد ما طحنت البربه، هانتوما كما كتشوفوا كتولي غبره. هانتوما بهذا الشكل هذا. جيت نشوف، ما عنديش فازلين ما عنديش، مي عندي هاد بقى لي هنا شويه ديال زيت ديال الكوك، حتى هي مزيانه. المهم غادي نقضي بها باش غير نوريكم الطريقه. غادي نكب ان شاء الله هنا هاد فازلين، باردون، هاد زيت كوك غادي نديرها هنا. المهم دابا معنا خدامه غير بيد وحده، غادي نكب هاد زيت الكوك هنا باش نبان، ما بغيتش نخلي لها هنا في هاد العلبه ديالها، ما غاديش تبان لينا النتيجه. غادي اوبس. غادي نكبها هنا وغادي نخلطها، وغادي نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الطريقه. وهانتوما معايا، سمحوا لي، مع دابا غير وحده وخصني نكب هذا سميتو، وغادي نخلطو، وهانتوما معايا باش نشوفوا الشكل النهائي ديالها ان شاء الله. على بركه الله غادي ناخذ هذا.
درت لكم في هذه الكاس هذا غير باش يبان لكم. هو يستحسن يكون فازلين. غادي ناخذ واحد الكميه. دابا انا كناخذ هاد هانتوما، نتمنى تكون تبان لكم البربه. نخلط هاد الكميه نشوف. هانتوما حقا هذا راه ماشي تحليه. نديرو التحيه في الجسم ديالنا ورمضان والاكل، ونديرو شويه الزنيكه. نشوف نزيد، يمكن باقا ما عطاتنيش اللون. كيبان ليا خصها يمكن تغربل. انا غير طحنتها، يمكن عندي هاد الطحانه عيانه شويه. يستحسن فقط تغربل بالغربال، ولا تغرب بشي ديك الليبه اللي كتكون ديال مسلم باش لان جاتني هنا بقات هذيك خصها فقط تغربل. المهم هانتوما الشكل ديالها، تنظن راه في الكاس تيبان. هانتوما دابا غادي نمشي، ما جبتش معايا واحد، غادي نجيبو شويه ديال العكر الفاسي. كنظن باقي عندي واحد شويه، غادي نزيدو وغادي نتلاقى معكم. ها انتم معايا. ما عرفتش واش مشى ليا الفيديو. المهم هنا البربه هي خلطتها مع زيت الكوك، وحصلنا على هذه النتيجه هذه. كما قلت لكم يستحسن تغربل مزيان. ما لقيتش غير واحد شويه ديال العكر الفاسي، نزيدو غير شويه. نتوما باش تحل. بلاتي نحلها. والله الا عكسات كاع ما بغات تحل. هانتوما ندير غير شويه، غنزيدو. تقادت ليا.
هي في الحقيقه جاتني ما عطاتنيش اللون، ولكن اكيد غتعطي المفعول ديالها، غير هي خصها تغربل. و نزيدو شويه د العكرفاسي لان ما بقاش عندي، ونستعملوها كترطيب اللي انا درتها في حقها، بغيتها غير الترطيب ديال الرجل. دونك حبيباتي، انتم كما كتشوفوا هذه ما خصها في حقها تغربل مزيان. كما قلت لكم الطحانه عندي عيانه، ما طحنتهاش لي مزيان، ولكن واخا كاك بحال دابا هذه غادي نخليها. ممكن الا اللي بغاها يستعملها تقشير، جاتني احسن اللي ما عندوش مثلا قهوه، هذه مثلا تطلق التقشير. يعني تاخدي منها شويه ديريها كتقشير هكا للوجه، هكا مثلا زعما زوينه. تستعملي هكا ولا تقشير للشفاه. كنظن المهم حتى ما غربلتوهاش ونسيتو كما انا ما غربلتهاش. دونك هذه غادي نستعملها، تجي زوينه، عجبتني حتى التقشير. يعني يبقاو فيها بحال دوك الحبيبات بحال الشكل ديال القهوه ولا سميتو، يديروها التقشير للوجه ولا الجسم ولا المهم زوينه. فكره في حقها زوينه. غادي نخليها دابا انا هذه التقشير، ومره اخرى باش الا بغيت هذاك الترطيب ديال سميتو خصني غادي نعاود باش نغربلها نديرها. المهم هاد الطريقه هادي راه زوينه للترطيب سيرتو القدمين. وحاولوا ما امكن تاخذوا فازلين طبي، يا اما بارافارماسي ولا اللي كيتباع في لي سوبر مارشي. في حق هذاك الفازلين العادي كنظن انا بعدا ما كيعطيني حتى شي نتيجه. هذاك الفازلين ديال 5 دراهم ما عرفتش، كتبوا لي في الكومونتير واش داك الفازلين ديال 5 دراهم واش كيعطي شي نتيجه. انا بعدا ما كيجيب معايا حتى نتيجه نهائيا. فهادشي اللي عطا الله، وكنتمنى تكون الفكره نالتكم. وهذه غادي نستعملها انا كتقشير، وعلاش كترطيب ماشي مشكل. نديروها مثلا بعدا فاش نرقعوا رجلينا في الماء سخون، ونديروا شي مليحه ولا سميتو، ونديروا لها تقشير بهادو، اكيد غادي تخرج النتيجه زوينه. والكميه ديال العكر الفاسي ما بقاش عندي، فكنتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. ورمضان مبارك كريم. وما غاديش نقول لكم ما تنساوناش، محتاجين بزاف الدعم ديالكم والتشجيع ديالكم. الى بغيتونا نبقاو مستمرين معكم، فالله يوفق الجميع ان شاء الله. وبقيه ما تبقى من رمضان سهل وجميل، والله يدخل عليكم بالرزق ان شاء الله، والله يوفق الجميع. والى شي وصفه ولا شي دردشه ولا كنتمنى نتشجعوا ونطلع تاني، لان في حقها فاش كتغيبي على فاش التصوير والله انا كتجي شي حاجه بحال الا بغيتي تزيد تاني جديده، كتجي تهزك الكاميرا كتجي. والله يصوب الجميع والله يريح نفسيه اي واحد ان شاء الله. والى ملتقى اخر ان شاء الله. كنتمنى لكم كل ما هو جميل دائما ودائما. الابتسامه ثم الابتسامه. باي باي.